الجبان ندك عند البحر وانت تكليني وانا اكلك. ليش تضحكين؟ والله اتكلم جد يعني. حتى في المشاوي تبي تصير رومانسي؟ تدرين اول يوم احنا نتكفها في مول انا وعيال خالي ذا الحمام اذا ما مدان عليه نزرق على طول للبحر. استغفر الله يا سعود. اذا ما مدان يعني اذا صار الوضع تدخل سريع على طول للبحر. تبيني انا اروح البحر اشوف كنت اسوي تدخل؟ بس السؤال الحين في الدمام فيه سفينه؟ صدق في سفينة؟ سفينة لا نركبها ونجي لين نجي في نص البحر ثم نطفيها. يعني السفينة ما بيها إلا أنا وياس نطفيها في نص البحر وكذا قمرة يوم 15. ايش فيه انت ايش فيه تضحكين؟ فيه في الخبر فيه. اسوق السفينة انا بسوق السفينة. وش تسوق السفينة؟ وش لا لا حبيبي انت في رصيف وفي شارع ما أمن فيك بأمن فيك في بحر. شوي لصادم البحرين. لا يا حبيبي والله العظيم يا اخي وش ذيك الاغنيه ذيك اللي هو وش اي وحده يا اخي اغنية تو تو هاك تك تك توكو تو تا تك تك توكو تو تا تو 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 تا تو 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 عيد عيد اللحن عيد اللحن تو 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 لا ما بتكون ترجع للوين والله اني انا ما ادري شلون بتذكرها. ايوه ايوه علي اللي حرام منكم ملعين جده في ياعه. ابي اعرف اللي صادها بس. واحد حط علم الامارات. اقدع ناس ربنا. اسمه هاتريك. صراحة أنا ما أبي السفينة يسوق بها لي واحد. ليه إن شاء الله؟ يا اختي في الشرقيه يا اختي اذا ركبت سفينه معي انا وهلي انا مثلا انا وامي وخالاتي يا اختي انت تفشل من راعي السفينه ذا. لا تفشلون بس هي وتوديني الزفر وسمك واصيد معاك. لا ما بنت تحبين ما تحبين البحر؟ احب البحر مو معناه اني اصيد بالبحر كذا اطالعه بس مو لا ما تحبين يعني اجي وياك وارش عليك شوي مويه وانت ترشين علي مويه وثيابنا تيبس والله قول انك سعود القحطاني وش عليهم ماي وانا كاشخه. والله العظيم عادي فيك خير سوها. ليه؟ فيك خير رش علي ماي وانا كاشخه. والله لا اسويها. والله لا تكسر يديك. والله العظيم والله العظيم ترى والله لا ازحفك يا سعود اقسم بالله لا ازحفك تراني حرفيا انا وانت طول بطول ما بخاف كلش. لا انا طول انا طول انا طولي 100 يا ريال اقول لك ترى كلام ماكلين كلام ماكلين قسما بالله العظيم طولي 170 اقول انت انخل لي ورقه اطول منك عاد خلاص عاد انخله ترى اطول حتى من هاتريك ترى لو هاتريك ترى في مثال هاتريك طويل العمليسة والله العظيم زرافة تدرين في مسيرة قحطان نخليه قدامنا يجي جنب الناقة هو والله العظيم يعني والله العظيم طويل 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 مرة ما شاء الله ما شاء الله قام يحرك رجله الصبي كان يبي يشوف وجه شلل ولا باقي الله العظيم تعال بكب على شماي وبسوي نعم 2000 وكم حتى مو 2000 هذه 1980 خير ما وين تبين نروح؟ عند على الازرق ذا البيبسي وين نروح؟
أعطيني مكان رومانسي. والله انك شهرت فيها. أعطيني مكان رومانسي يلا. ما اعرف ايش مطعم عمو حمزه ولا شو اسمه، شو اسمه ذاك اللي على وجهه الخبر شرمبي حق شاورما. لا لا ابي الثاني، لا اللي جنب عمو حمزه اسمه الروز. شنو ذا؟